تعسير على كل منير. الله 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 يا مولانا، الله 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 صلوا على عبد الله. الدرد يا سيادي محفوظ قبل حياتي، بجاه محمدي حبيبنا رسول الله. الله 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 يا مولانا، الله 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 صلوا على رسول الله. يدر الوصول طريقة الرسول، فؤاده معلول تلاها من طبيب. الله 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 يا مولانا، الله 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 صلوا على رسول الله. وهذا الدرد يا الكرام محفوظ من الحرام، بجاه النبي الإمام حبيبنا رسول الله. الله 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 يا مولانا، الله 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 صلوا على رسول الله. هذا مذهب وفيه مرغبنا، والله ربنا عبده لا يخيب. الله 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 يا مولانا، الله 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 صلوا على رسول الله. وهذا الدرد يا المعقول، الله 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 محفوظ من الغلول، الله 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 بجاه النبي الرسول. الله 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 يا حبيبنا رسول الله. الله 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 هذا الدرد يا الوفاء، الله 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 والله عنها عفا. الله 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 بجاه المصطفى، الله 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 يا حبيبنا رسول الله. الله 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 هذا الدرد يا القرآن، الله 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 محفوظ من الشيطان. الله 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 بجاه النبي العدنان، الله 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 يا حبيبنا ورسول الله. الله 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 يا مولانا، الله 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 الحبيب رسول الله.